أيها الشوق الجزيل نحوها تلك المنازل في العشايا والبكور في العشايا والبكور يا نبي سلام عليكم يا رسول سلام عليكم يا حبيب سلام عليكم صلوات الله عليكم صلوات الله عليكم مرحبا يا نور عيني مرحبا جد الحسين مرحبا أهلا وسهلا يا رسول الله مرحبا يا خير داعي يا حبيب الله كل من في الكون هام فيك يا باهي الجبين ولهم فيك غرام يا رسول الله واشتياق وحنين يا حبيب الله مرحبا يا نور عيني مرحبا جد الحسين مرحبا